الله أكبر. حزب الله اللبناني يسقط طائرة إسرائيلية جنوبي لبنان بصاروخ نوعي. أعلن حزب الله اللبناني أنه أسقط اليوم طائرة حربية من طراز F-16 للجيش الإسرائيلي في محيط بلدة ياطر جنوبي لبنان، في حين فتح الجيش الإسرائيلي تحقيقا في ملابسات الحادثة. وقال مدير مكتب الجزيرة في بيروت مازن إبراهيم إن حزب الله أصدر بيانا تبنى فيه إسقاط الطائرة الإسرائيلية بقضاء بنت جبيل، وذكر أنها أسقطت في الساعة 1 من بعد ظهر اليوم. ونقل عن بيان الحزب أنه جرى استهداف الطائرة الإسرائيلية الحربية بصاروخ نوعي أردجو من جهته. قال الجيش الإسرائيلي إنه يحقق في ملابسات سقوط الطائرة الحربية ومصير طاقمها اليوم في جنوبي لبنان، خلال ما وصفه بأنه نشاط أمني اعتيادي. وقال مراسل الجزيرة إلياس كرام إن الجيش الإسرائيلي أصدر بيانا مقتضبا بهذا الشأن لم يوضح فيه ما إذ كانت الطائرة الحربية أسقطت أم تحطمت جراء خلل فني، موضحا أن الطائرة سقطت داخل لبنان على مسافة 10 كيلومترات هوائيا من الحدود. وأشار كرام إلى أن إسرائيل تعتبر أن قواعد الاشتباك فيما يتعلق بانتهاكها الأجواء اللبنانية قد تغيرت منذ استهدفت بطائرات مسيرة ما قالت إنها مصانع لتدقيق الأسلحة بعيدة المدى لحزب الله اللبناني في ضاحية بيروت الجنوبية قبل أكثر من عامين.